يعطيكم العافية. وش قصة سلم؟ هنا منطقة أرفود منطقة تجي المصانع تجرب سياراتها. المصانع مو شرط مصانع سيارات الرالي، حتى المصانع السيارات العادية، مصانع السيارات اللي تصنع سيارات تجي المناطق هذه. ليش؟ لأن المناطق هذه قريبة للشرق الأوسط، يعني بالدرجات الحرارة، وفيها جميع التضاريس، يعني فيها مثلا الحصى، فيها الرمل، فيها كل شيء، فيجون يجربون هنا كثير. فتلقى فيه فنادق، ومع الفنادق جنبها مو بورش زي كذا، مبنى، يكون المبنى هذا في مركز لصيانة سيارات. تلقاه كثير مركز لصيانة السيارات، بس مو بصيانة، هو ما في صيانة، يعني يأجرونه للمصانع. فتجي المصنع تلقى فيه رافعة سيارة وغرفة اجتماعات وغرفتين اجتماعات وأربع غرف ومطبخ، بس مو بغرف نوم. فهمتوا الفكرة؟ احنا من 2014 نجي هنا ناخذ من هذه الاماكن تقريبا، هي تصير تبع اوتيل يا مفصوله. احنا كنا ناخذ واحده مفصوله، تمام. المهم فكنا نجي نسوي تجارب، فالمكان ما في شيء، يعني ما في تقريبا الهنجر هذا اللي فيه صيانه السياره او الرافعات السياره. فكنت اجي اجرب السياره مع لما كنت مع مصنع مني، وفي حارس على الباب اللي هو سلم. فنجي انا وزياد طفشانين اصلا، نروح عند غرفه الحارس. فجينا مرينا لقينا تحت الشجره جالس، سلمنا عليه قال تفضلوا الاتاي. قلنا تفضل اتاي، ما عندنا شيء احنا اصلا ننتظر السياره يعدلون فيها شيء، يعني بغى لنا ساعه. فندخل ونسولف، نشغل ما شاء الله عليه القران، وتلقاه يقعد يقرا. وصرنا نجي كل يوم، حنا نقعد لنا 4 ايام 5 ايام، نجيه تقريبا كل يوم نشرب الاتاي عنده ونسولف معه وناخذ الاخبار ونسولف ونقول وش الاخبار. يقول انا في الغرفه دي ما في اخبار، يعني في اخر وش اخبار، ما عندي اخبار. نساله ونسولف ونمزح ونضحك، ما ولا يعرفنا ولا نعرفه احنا. فاجي انا مرات انا اوصل قبل، اقول لها وين الاتاي؟ يقول جاهز الاتاي، لاني شفنا جينا بالسياره. اقول جاهز الاتاي، نقول له خلاص عطني الاتاي صب لي. يقول لا ما صب لك. يقول ليش؟ يقول صديقك ما جاء، اصبر لين يجي. يقول طيب ما زياد يلا تعال عشان نشرب. يجي زياد ونقعد معه. فهذه سنه والثانيه والثالثه سواليف، ما عندنا شيء معه، احنا نسولف احنا وياه. قعدنا نسولف احنا وياه ذاك اليوم. قال لنا والله ان شاء الله قاعد ارتب امور، ان شاء الله في الاعوام القادمه ان شاء الله اني بحج. طبعا كثير ناس ما شاء الله طموحهم الحج، يعني من الدول العربيه والمسلمين البعاد. الحكومه ما شاء الله ما قصرت، مسويه برامج للحجاج اللي من الخارج، وحتى في برنامج خادم الحرمين الشريفين ضيوف، مسمينه ضيوف خادم الحرمين الشريفين وضيوف ولي العهد، يعني في برامج كبيره. بس تعرف الطلب اكثر من العرض. قلت له ان شاء الله السنه الجايه تحج. قال والله طبعا هو من اول يلزم علينا، يبغى يوم نعشيكم في بيتك. نقول له احنا منا بجايينك. فهذا اللي صار. فرح حج ما شاء الله عليه وانبسط وكذا. وجينا بعد الحج سنه وقعدنا نسولف ما قال البيت. قلنا لا. فنجي في الغرفه هذه نشرب الاتاي ولا نمره صراحه في بيته. فجيناه في الغرفه حقته ما لقيناه، نسلم عليه لان ما جيت انا المركز هذا مع فريق تويوتا، راحوا مكان ثاني. فقلت بروح اسلم عليه، رحت ما لقيته. قالوا مشى من العمل هذا خلاص، تقاعد، هو كبير. وفي البيت تلقونه في بيت. دقينا على ولده، لقى عادل عنده رقم الولد. دقينا على الولد وين ابوك؟ قال في المكان. مره هذه قصتنا مع سلام. ولقينا العيال ما شاء الله ما قد شفتهم انا في حياتي، اول مره اشوف. العاده انا مع الابو دائما، كل سنه نجي مع الابو نتقهوى احنا وياه بس. ففي البيت شفنا العيال وشفنا زوجته، وهذه قصتنا مع سلام. وطبيعة الأرض